غلط كان اقوى مني دايما معدوم من الاراده. اشتن خبيث اسمه ابليس معروف عند جميع الساده افاده لكل واحد حاسس انه في طريق مسدود. بقول له الحق نفسك اصل العمر له حدود. لازم تفهم الحكايه اصلي كان غيرك اشطر. اتشدت لطريق مسدود والفساد اكتر واكتر مسيطر بالذات على عنصر الشباب. خلى كل حاجه صافيه موشوش عليها تراب. حكايتي من البدايه تتلخص في المفيد. انسان بحاول اتعايش مع العالم العنيد. كنت بهرب من المشاكل في الاول عشان افوق. لقيت مشاكلي هي موجوده من جديد. لقيت كل بيحاربني لقيت كل واقف ضدي. ما لقيتش حل غير النسور واعرفهم معنى انتي. هي فكره جت في راسي ان اوصل للنجاح اكون كبير وسط الناس ويبقى علمي السلاح. اول ما جهز ان قانوني ويبقى ليا اسمي كانت بدايتي ملطشه عشان ابليس جالي وسوس. عملت كل حاجه غلط تتذكرها العقول. حاسس اني بقيت فاشل عاطل عاجز قاعد مشلول. مش عارف اغير نفسي علشان شيطاني غواني. بس بايدي جنت عن نفسي اتغيرت الانسان تاني. بدايتي مع الفساد كانت شله الصحاب. لعب من تحت الترابيزه وسموك ضلمه وضباب. فرقتني عن الاحباب بقيت تايه في عالم تاني. كان اي حد يشوفني كان يبعد عني في ثواني. كنت بقول لنفسي يا ريتني ارجع مره لزماني. كنت بأملك قوه كبيره كنزي هو صلاه ايماني. المفهوم العلمي الصح لكلمه تلبس ابليس انه يكون هو المتحكم ويخلي تمنك رخيص. هو السبب الرئيسي اللي خرج ادم من الجنه. هو لعمر ما خلى انسي بالنعمه يتهنى. طول عمره في الشر بيكسر عشان احنا ايماننا ضعيف. عمره فكر يجي يقرب من انسان جواه نضيف. بس اللي ميزانه خفيف يبقى شيطانه فاس في الخناقه. عمر ما حد بيفرح جد لما يشوف نفسه الكفاءه. علشان ارضي الشيطان خسرت كل اللي حواليا. كنت بخوف الناس مني كنت باذيهم بايديا شويه. لازم تعرف مين اللي شد ايدك. نصيحه خدها مني من عمو تربو حبيبه. ابليس اتمكن مني علشان قله ايماني. علشان بعدي عن ربي علشان قرب لشيطاني. قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قضيت على كل مشاكلي بقيت ماشي في السليم.